أمير شو عم تعمل؟ عم حاول أحكي معك. بعد إذا بتريد. ما رح بعد. ماشي، ديري ظهرك بس شوفي أنا هنيك. شو بدك تعملي فريحة؟ بدك تغمضي عيونك حتى ما تشوفيني؟ أمير حاجة بكفي بقى. أنا شو عم بعمل لك فريحة؟ يلا احكي، أنا شو عم بعمل لك؟ قولي ماني حاسة بشي وإنك ما بتحبيني وخلص. المهم فريحة تحكي الصراحة، احكي لي. شو اللي تغير؟ يلا احكي لي. طلعي فريحة، حاولي تتجاهليني قد ما فيكي، بعديني قد ما بتقدري، كمان ما رح يفرق شي. بس كل ما اطلعتي على المراية رح بتشوفيني. لأنه أنا معك دائما.